كاع شفتوا la vidéo تاع ميل جيبسون اللي تكلم فيها على ثلاثة صحابه كان عندهم السرطان ستاد 4 وشفاو منه تماما. هاد la vidéo دارت ال buzz ماشي على جال ميل جيبسون ولا على جال صحابه اللي شفاو، دارت ال buzz على جال الادوية اللي استعملوها، méthylène، l'ivermectine وال mébendazole. Bleu de méthylène هذا يسوى 8000 مثال ما. هاد الادوية مدت نتائج رائعة. المعلومة الجد مهمة اللي غادي نعطيها لكم وماذا بكم تبارطاجوها هو انه مور هذا البروتوكول اللي سني عليه الرئيس الامريكي ال 21 جانفي 2025، كاين طبيب جزائري سموه الدكتور الياس بغلي. بروتوكول هذا وبروتوكولات اخرى يستعمل فيها ال vitamine C à haute dose 100 et 150 غرام وال vitamine D لعلاج السرطانات. هذا البروتوكول راه يستعملهم الطبيب منذ سنين وعنده نتائج مذهلة. يعني تلاقيت بالطبيب هذا وشفت النتائج نتاوعه جد رائعة، وراح ال cabinet تاعه في عين الماء شق ولاية سيدي بلعباس. توج كرئيس مجتمع الدولي للطب orthomoléculaire وكرم لعمله الخاص في اليابان، في الهند وفي دول أخرى. راه يدور حول العالم، راه يقري les oncologues et les médecins على البروتوكولات نتاوعه هادو، وراه يدير des publications في de grandes revues internationales.